بلويز دو كانال فاسباليز دو جيم وحلقه جديده مع الكيان تشيلساوي. هاد الحلقه اللي غادي نتكلموا فيها على الكواليس ديال خروج ميسي من فريق برشلونه، وغادي نتكلموا فيها على شنو طرا وشنو هما الاسباب اللي ادت الخروج ديالو، وشنو هما الكواليس اللي ما تناولهاش الاعلام وما تناولهاش ميسي في التصريح ديالو، وكذلك لابورتا والاتحاد الاسباني. فبزاف العوامل اللي ادت خروج ميسي وبزاف الغموض اللي كان في هذه القضيه هذه، فهادشي كامل غادي نناقشوه بعد الفاصل. السبب الله ينعم السبب والله ياخذ فيهم حق. تبلاوكيش بزاف تبلاوكيش. واش يبقى لي إلا راح الغالي ما يحس بيا غير اللي حالو من حالي، حتى الدمعة ما قدرت تواسيني، شكون في حالك في الدنيا يبغيني. واش يبقى لي إلا راح الغالي ما يحس بيا غير اللي حالو من حالي، حتى الدمعة ما قدرت تواسيني. فكنا كنعرفوا الازمه ديال فريق برشلونه قبل ما تكون كورونا، قبل ما يكون التوقيف ديال الجمهور والغياب ديالو عن المباريات. فقبل هادشي كان فريق برشلونه كيعاني الامرين، وكنت تحدثت في واحد الحلقه سابقه من السنه الماضيه على فريق برشلونه والمعاناه ديالو الاداريه اللي كانت سيئه جدا، والإيد اللي خلاه بارتولوميو في فريق برشلونة بانتدابات دون مستوى، بأجور عالية، وكذلك ما كانش واحد المداخيل كبيرة، بيع اللاعبين ما كانش بواحد الشكل كبير، كان كيمشيو اللاعبين بصفة مجانية، وكان بزاف العوامل اللي كان فريق برشلونة كان من الصعب باش انه يكمل. ومن ثم فبرشلونه وصل لواحد اللاعبين اللي عندهم اجور عاليه وما كيلعبوش وما كيأديوش في رقعه الميدان. فكما شاهدنا السنه الماضيه فكان ميسي هو الوحيد اللي كيقدم كل شيء في كره القدم، وكان اللاعبين كما كنقولوا اللاعبين الاخرين كانوا كيعرقوا معاه، ما كانوش كيأدوا واحد اللعب اللي كيستاهلوا عليه هذيك الاجور اللي كانوا كيتلقاوها. وهذا الشيء الارث كان مخلفات حتى وصلت الاداره ديال لابورتا. فاش وصلت الاداره لابورتا وقبل منها بقليل كانت في عهد اداره بارتولوميو، وكان اجتماع مشهور مع بيريز ومع مدير ديال فريق اليوفنتوس وميلان والانتر ميلان، وكان عده فرق عالميه في الدوري الانجليزي بالتحديد، فرق كبرى في الدوري الانجليزي. فكانوا جمعوا كانوا بغاو ياسسوا دوري السوبر الاوروبي، باش هذا الدوري الفائده اللي غتكون في الدوري فهي فائده كبيره، عوائد ماديه ضخمه، مستثمرين، عندك بزاف الامور اللي غادي يستافدوا منها جميع الفرق المشاركه في هذا الدوري هذا، يستافدوا من عوائد ماليه خياليه اللي يقدروا يخرجوا منها من الازمه، اللي يقدروا ينعشوا الفرق ديالهم بصفقات، سواء مثلا تكبير ديال ارضيه الملعب ديالهم، سواء بزاف الاستثمارات كانوا يقدروا يديوها كون تحقق لهم دوري السوبر الاوروبي. والشكل اللي ما كانش بطبيعه الحال نقدر نقول بان جميع الدوريات فرفضوا هذا الامر. الاتحاد الاوروبي رفض، فيفا رفضت، حتى الجمهور فهو رفض. وسيرتو كنهضر مثلا على الجانب ديال الجمهور، فهو فاش رفض الجمهور، والجمهور هو العامل المؤثر في هذه العمليه كامله، وكانت النسبه كتوصل 79% ديال الجماهير اللي كانوا رافضين هذه الفكره جمله وتفصيلا. هاد العوامل كامله وهاد الاسباب كامله اللي ذكرت، فشنو هي العلاقه ديالها مع ميسي وشنو هي العلاقه ديالها بالتجديد مع ميسي؟ فهاد الشيء اللي غادي نشوفوه حاليا. فاولا 70% من نسبه الارباح كتمشي للاجور، وفريق برشلونه ما اعتمدش على بيع اللاعبين باش انه يوفر سيوله باش يجدد مع ميسي. فهذا الشيء غير مفهوم. كيفاش يا برشلونه يا اداره برشلونه انت باغا تجدد العقد مع ميسي، وهضرت مع الاعلام وقلت لهم بانني كنوجد واحد كنوجد العقد ديالي مع ميسي، كنوجد جميع الامور وصافي وكلشي اتفقنا عليه وهذا الشيء كامل. في الاخر حتى لاخر لحظه فقلت واحد كاع
الاتحاد الاسباني ما وافقش، والاتحاد الاسباني ماشي يلاه حط القانون ديالو، الاتحاد الاسباني كان حاط القانون ديالو منذ الازل بانه حط واحد القوانين ديال المال النظيف، حط واحد القوانين معينه اللي انت بطبيعه الحال كاداره كتعامل مع ديك القوانين وكتحاول باش انك ما تطيحش في مشاكل مع الاتحاد الاسباني ومع القوانين هذه. وعندكم خبراء وعندكم بزاف ديال الاداريين اللي يقدروا يتجاوبوا مع هذه السياسه هذه، وكانت معروفه. يعني ماشي قانون جاء في عقد ديال ميسي، فقانون كان من بكري. يعني هذه جواب غير كافي بالنسبه ليا. ثاني حاجه، نتوما كاداره برشلونه فعلاش ما وقفتوش على دخول مستثمرين للفريق؟ حكاو قال لك سيدي ما بغاوش يبدلوا سياسه الفريق على ود لاعب واحد. راه ماشي مساله لاعب واحد، راه مساله فريق. راه فريق عنده ازمه، وازمه خانقه. يعني يقدر يطيح في واحد المشكله ديال انه الفريق يطيح في واحد الازمه ماليه خانقه اللي ما يقدرش من بعد ينوض من جديد. يعني يقدر يكون نهايه الفريق بشكل نهائي. فهاد الشيء كامل علاش ما دخلتوش مستثمرين؟ هذه شيء غير مفهوم بتاتا. فلا ريال مدريد لا برشلونه فهما وافقوا على دخل مستثمرين. علاش؟ الله اعلم. الحاجه اللي سالات معايا في خطره هو كيفاش نتوما طلقتوا ميسي. هو ميسي مثلا قدم لكم واحد العرض باش انه خفض الراتب ديالو للنصف، نتوما قلتوا ليه ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا واخا، وقلتوا موافقين على هذا الشرط هذا. كيفاش ما وافقتوا على هذا الشرط وانتم عارفين باش انكم راه ما غاديش تسنيو معاه؟ هذه بالنسبه لي انا مسرحيه كبرى، واحد المسرحيه من مسرحيه ديال شكسبير. يعني ماشي مساله باش انهم يديروا الضغط على الاتحاد الاسباني، ولكن مساله باش انهم يديروا الضغط على الجماهير ودغدغه عواطف الجماهير. فكما شرت في اول تقرير واول فيديو، فانا هضرت على مثلا السوبر دوري السوبر الاوروبي اللي كانوا فيه نسبه 79% حتى 80% ديال الجماهير كانوا معارضين هذه الفكره ديال انشاء الدوري السوبر الاوروبي. ولكن فاش غادي يشوفوا الفرق ديالهم كتعاني وكتضرر بجائحه ديال كورونا وبهذه العوامل الاقتصاديه والذهاب ديال النجوم وجميع النجوم كيمشيو يغادروا، وغادي يشوفوا التدهور ديال الفريق والنتائج السلبيه اللي غادي يحققوها سواء في دوري الابطال سواء في الدوري في الدوري المحلي ديالهم. يعني هذا الشيء كامل فهو غادي ياثر باش ان الجماهير عوض ما كانت رافضه بنسبه 80% فهي غادي تقبل بنسبه 80% باش غيتم انشاء ديال الدوري السوبر الاوروبي. ونقدر نرجع لكم التصريحات ديال فلورنتينو بيريز اللي كان هضر فيها باش انه هضر على الارث الكروي اللي غادي يمشي بفعل جائحه ديال كورونا. هذه اول حاجه. ثانيا فعل الديون اللي تراكمت على الفرق الكبرى سواء برشلونه ريال مدريد سواء السي ميلان سواء انتر ميلان سواء يوفنتوس سواء جميع الفرق الكبرى العالميه اللي عندها واحد الارث تاريخي، فهي تضرات بجائحه ديال كورونا وتضرات هاد السنوات بالديون كما نقولوا متلتله عليها. فهاد الشيء كامل اضافه بانه شعر بان ليس وحدها البث التلفزيوني باش انه كافي باش ان تكون واحد الايرادات باش يكون واحد الانتعاش اقتصاديه ديال هاد الفرق هذه. وتكلم بزاف الامور بحيث ان وجد بان الحل الوحيد باش انهم يخرجوا من الازمه الماديه والخانقه ديالهم هو انهم ينشئوا واحد الدوري سميتو الدوري السوبر الاوروبي. وهذا بالتحديد اللي استنتجته من خلال هذا الشيء اللي طرا سواء في ريال مدريد سواء في برشلونه سواء بخروج مثلا في ريال مدريد كنعرفوا خرجوا اغلب النجوم اخرهم كان سيرجيو راموس، وفي برشلونه كما كنعرفوا فالاسطوره التاريخيه ديالهم اللي هو ليونيل ميسي فهو خرج وكانت ضربه موجعه اكثر من الضربه ديال راموس، حيت كما نعرفوا فميسي فهو لاعب اللي كيجلب جميع انظار العالم. فحدثوا صفقات مؤخرا لكن كنا نسمعوا دائما الحديث عن ليونيل ميسي وعلى شنو طرا وعلى الفرق اللي غادي يمشي ليها. حاليا كاين في مفاوضات مع باريس سان جيرمان وكاين عده انديه كاين ابرزهم تشيلسي كذلك فهو داخل في الصفقه. يعني جميع الامور بالاضافه بان الازمه الماليه الخانقه اللي كيدوزوا من جميع الفرق على غرار انتر ميلان اللي حقق السكوديتو وبدا كيبيع النجوم ديالو، والسي ميلان اللي هذه سنوات هو في تخبط كبير، واليوفنتوس هو يعني ما جلب حتى شي صفقه في هذا الموسم هذا. فهو جميع الفرق الكبرى
كنشوف عوان ما يجيبوا الصفقات فهما كيبيعوا اللاعبين، وهذا الشيء كامل كيبان ليا باش انهم هي فعلا كاين ازمه خانقه بخصوص الفرق هذه. وثاني حاجه الخطاب اللي شفتو منتشر باش انهم سواء رئيس ديال برشلونه اللي كيهضر بواحد الصيغه بحال فلورنتينو بيريز بانهم كيهضروا على الكيان، بان برشلونه عندنا واحد الارث تاريخي ما غاديش نبدلوه على ود لاعب معين، على ود احنا عندنا منظومه وعندنا فريق عريق، فما يمكنش لينا نبدلو التاريخ ديالو ونجيبوا مستثمرين جدد ويقدروا هما يتحكموا في الفريق. وهذا الشيء كان كلام ديال فلورنتينو بيريز، وكانوا اجتماعات مؤخرا بيناتهم جوج واللي كانوا كيهضروا فيها في هذه المواضيع. فهذا الشيء كامل بالنسبه لي انا كيتعلق بالدوري السوبر اوروبي اللي هضر فيه بيريز بصفه واضحه. قال لك في الخمسينات كانت الفكره ديال انشاء ديال عصبه الابطال، فكانت هي فكره غير موافقه عليها من طرف الاتحاد الاوروبي، من طرف اليويفا ومن طرف الفيفا، ولكن بعد ذلك تم موافقه عليها. يعني هذه كامله ضغوطات كبيره على اليويفا وعلى الاتحادات الاوروبيه باش انهم يوافقوا على انشاء الدوري السوبر الاوروبي باش يحافظوا على الارث التاريخي ديال كره القدم من خلال الفرق الكبرى اللي هي اللبنه ديال كره القدم. فهذا الشيء كيبان لي هذه هي الفكره. فكنتمنى باش ان ميسي كنت كنتمنى ليه الافضل انه يبقى مع برشلونه ويختم المسيره ديالو مع فريق برشلونه، لكن الان تم التضحيه به باش انهم يأسسوا واحد المشروع جديد اللي ينقذوا به الفرق ديالهم. كنتمنى باش انه ما كرهش انه يجي تشيلسي بطبيعه الحال، لكن نشوفوا مع الوقت فين غادي يمشي. وبطبيعه الحال اي فرقه مشى لها فهو غادي يشكل اضافه وغادي يفوز معهم بالالقاب وغادي ينهي المسيره ديالو على احسن وفاق، وغادي يوجد الاخر كاس العالم ديال قطر 2022 لا هو لا رونالدو. فهذا مكان كنتمنى باش ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش باش انكم تشاركوا في القناه وتدعمونا بزر الاعجاب، ولا ما عجبكمش الفيديو ديروا ديسلايك بطبيعه الحال وتعليقات بطبيعه الحال. وما تنساوش تزورونا على الصفحه الشخصيه على الفيسبوك، مزيد من المواضيع، مزيد من الفيديوهات ان شاء الله، واقترحوا علينا مثلا افكار معينه باش نطوروا هذا المحتوى. هذا المكان، والسلام عليكم.